بصي الجمال، احلى كفتة فراخ عملناها النهاردة. قلت لكم 3 اسرار لو التزمت بيهم هتعمليها احلى من احلى حياتي. طرية وجوسي جدا وهشة وما كشتش وطعمها وريحتها تحفة. عايزة تعرفي عملناها ازاي؟ كملي الفيديو للاخر وانت هتعرفي عملنا الجمال ده ازاي. صباح الورد والفل والياسمين على احلى اخوات واحلى اصحاب واحلى متابعين. صباح الورد مساء الورد على حسب الوقت اللي انا هظهر لك فيه. احلى صباح واحلى مسا على احلى ناس كويسه معايا في القناه، مخلصين بجد، بيحبوني بجد، بحبكم في الله. الناس اللي معايا قدام في القناه تسلموا لي وربنا يديمكم نعمه في حياتي. والناس اللي انضمت جديد في القناه بجد فرحتوني، وبجد مش عارفه يعني اقول لكم ايه، بجد فرحتوني قوي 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 يعني. شكرا لكم كلكم. والناس اللي لسه ما انضمتش للقناه زعلانه منكم، يلا انضموا بسرعه ولايك وشير واشتراك في القناه عشان هتشوفوا حاجات كتيره حصريه عملناها قبل كده وحاجات لسه جديده هنعملها ان شاء الله. النهارده كده صاحيه قلت هعمل حاجه كده خفيفه وسريعه وفي نفس الوقت اقتصاديه جدا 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 بقى من هنا لسنه كمان. وجميله وفي نفس الوقت بتتاكل عيش رز بسمتي مكرونه مع اي حاجه ماشيه. النهارده هنسمي بالله ونصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام ونشوف المكونات اللي معانا ايه. اول حاجه عشان قلنا اقتصاديه يبقى ده ربع فرخه سوا ورك بقى، تخليه سوا ناحيه من الصدر يعني جهه من الصدر وتقطعيها كده مكعبات. دي ناحيه من الصدر مقطعاها كده مكعبات صغيره. معايا كمان هقولك حاجات اساسيه يا جماعه في الوصفه، ما تحاوليش تستغني عنها النهارده عشان هتفرق معاكي جامد. هنعمل النهارده كفته الفراخ بطريقه حلوه، هتطلع معاكي طريه وفي نفس الوقت طعمها حلو من جوه، مبقاش مجلده ولا حاجه. المكونات بتاعتنا النهارده ايه؟ زي ما قلت لك ربع فرخه. انا بعمل معاكي باقل الامكانيات، انت بقى بتضاعفي الكميه على حسب العدد عندك او على حسب ما انت عايزه. بصلايه متوسطه مقطعاها زي ما انت شايفه كده مكعبات. عودين كده يعني مش ربطه كزبره كامله، لا عودين من ربطه الكزبره. هنا ده فلفل الوان او اي فلفل بقى، فلفله اللي هي الرومي العاديه دي عندك، بس دي بصراحه كنت انا جايباها ومفرزاها. هقولك الوقت بنفرزها ازاي. بس يلا بقى نجيب ايه الكبه بتاعتنا. وهنحط اول حاجه الفراخ يا جماعه نقعها في ميه وملح وخل وليمون ودقيق، يعني في محلول النقع بتاعها نضيفه وزي الفل. هنبدا نحط هنا البصله وعودين الكزبره وشويه الفلفله. هبدا بقى اقولك البهارات اللي محتاجينها معانا. اول حاجه معلقه كبيره، معلقه الطعام اللي بنستخدمها العادي، معلقه كبيره مليانه كده هرميه بقسماط او فيجيتار على حسب النوع اللي موجود عندك، بقسماط او فيجيتار. اساسي في الوصفه بتاعتنا يا جماعه الدقيق اللي بقى معلقه برضو كبيره هرميه دقيق، لان البصل فيه سوائل، الفلافله فيها سوائل، الخضره برضو فيها سوائل، بيشرب اي سوائل معانا في الوصفه دي بيخليها ما تبقاش مفككه معاكي، هو ده اللي بيديلها الترابط. هنا معلقه برضو كبيره بس ممسوحه بهارات فراخ تيجي من عند العطار. معلقه صغيره ملح، معلقه صغيره بابريكا، على طرف المعلقه حبهان مطحون، معلقه صغيره بصل بودر، معلقه صغيره توم بودر، معلقه صغيره فلفل اسود، معلقه يعني نص المعلقه كده او على طرف المعلقه جنزبيل بودر، بيفرق برضو في طعمها جدا. هبدا احط برضو كل الحاجات دي معايا كده بالراحه. لسه في مكون يا جماعه ما حطيتوش، بيخلي معانا الكفته بتبقى طريه او جوسي في نفس الوقت، يعني لا مفككه ولا في نفس الوقت مجلده. هناخد معلقه كبيره كده ممسوحه بودر او بيكنج باودر من بتاع الكيك، اي نوع اي شركه يعني مش شرط شركه معينه، هو ده اللي انا لقيته. هضرب الكلام ده كله في الكبه وهرجع اوريكي هنعمل الكفته القمر بتاعتنا ازاي، وهنخليها زي اللي جاي من عند الحاتي بالظبط واحلى ازاي. كده يا مرايا بعد ما ضربت الكفته بتاعتي وضربتها ضرب مبرح يعني مش اقل من 10 دقايق. ليه؟ انا عايزاها تاخد عرق.
يعني مش عايزاها تضربيها كده وبس، لا انا عايزاها تاخد عرق. طبعا اللي شاف معايا الفيديو بتاع البسطرمه فاهم يعني ايه انا عايزاها تاخد عرق. ف ضربتها يعني من الاخر ضرب مبرح، يعني مش اقل من 10 دقايق كنت بريح الكبه وارجع اضربها تاني، علشان ايه؟ ما تبقاش مفككه مني. الهدف ليه؟ علشان ما تبقاش مفككه مني، اعرف اشكلها كده تتشكل معايا بطريقه حلوه. بصي الكميه ما شاء الله، يعني انا عايزه اقولك انتي لو اتزنقتي في عزومه باقل التكاليف ممكن تعملي عزومه، يعني مش حاجه وحشه، لا هي حاجه جميله. ولسه هقولك هنديلها طعم حلو قوي ازاي. مش بقى خليكي بقى تستني معايا لاخر الفيديو، هو طبعا بحبه ان انت تستني معايا لاخر الفيديو عشان تشوفي احنا هنعملها ازاي، بس الخطوه دي ما ينفعش اعملها الا في الاخر. بصي بقى معايا هنا ده طبق فيه زيت علشان اقدر اشكلها بيه، بس هديلها معلقه كده برضو هقلبها فيها. تقدري بقى تسيبيها في التلاجة نص ساعه ترتاح، يعني كل ما هتسيبيها وقت في التلاجة بصي الزيت خلاها تلم معايا كده بكل سهوله ازاي. تسيبيها مثلا نص ساعه في التلاجة ولا حاجه، هترتاح وهتعمل معاكي الشكل احلى كمان. بس الوقت انا هعملها هشتغلها معاكم على طول، بس انا بقولك الخطوه دي لو انت مش مستعجله عليها تقدري تريحيها شويه في التلاجة. هجيب بقى الكفته معايا، جبت صينيه اهي معايا، اي صينيه بقى انت هتستخدميها. دهنتها زيت، ومعايا هنا عصايه شيش طاووق، لو عندك السيخ بتاع الكفته برضو عادي شغال. ده بصي بكل سهوله، ولو تلاقيتي حاجه مثلا كبيره بصي انا عايزه اوريكي النعومه بتاعتها ناعمه ازاي. ده من ايه؟ ده من الاسرار اللي احنا عملناها النهارده، الثلاث اسرار اللي انا قلتهم لك. اول حاجه الدقيق، معلقه الدقيق. تاني سر معلقه البودر. تالت سر معانا ان انت تضربيها كويس في الكبه، ما تستخسريش فيها ضرب، يعني مش اقل من 10 دقايق تضربيها في الكبه هتديكي نتيجه حلوه قوي. بصي انا بحاول ان انا اعمل لها عقل، اهم حاجه ان انت وانت بتشكليها تتكي هنا قوي، عشان بصي ما بتقعش ازاي، ما بتفكش ازاي من ايه؟ من الضرب كويس في الكبه. والاسرار اللي قلناها هنقول تاني لا ارجعي للفيديو من الاول وتابعي كويس. بصي ببدا اعمل لها عقل كده بصباعك كده عشان تبقى زي اللي انت بتجيبيها من بره. بصي بكل سهوله بسحبها وبحطها في الصينيه بتاعتي. عايزين نشوف بقى الربع فرخه ده هنعمل منه قد ايه. بصي انا بعمل الصوابع كمان مش صغيره، يعني انت لو عملتيها بحجم صغير طبعا هتدي معاكي كميه. لو لقيتي حته بصله او حاجه زي ما انا لقيت كده بصله كبيره ولا حاجه حاولي تستخدميها. بصي هوريكي تشكيل ده كمان، ان انتي اهم حاجه عشان اخواتنا حبايبنا العرايس الامارات المبتدئات في المطبخ تضغطي هنا كويس على البوز بتاعها من قدام ومن الاخر، بحيث ان انتي بصي ببدا اعقلها ازاي بصباعي كده، وببدا اضغط كده من النص، اعمل زي العقل كده اللي بتجيلنا من بره. بصي بالراحه كده خالص خالص اهو، بسحب العصايه بتاعتي. هبدا بقى اشكل بقيه الكميه وهرجع اقولك هنعمل فين. بصي بقى بسم الله ما شاء الله، عملنا صينيه اهي من ربع فرخه بس، عملنا صينيه قد ايه ما شاء الله. وانت تقدري على فكره تزودي بقى البصل الفلافله لو انت عايزه تكتري، بس انا حابه طعم الفراخ يبقى فيها. طيب حبايبنا المبتدئات العرايس الامارات برضو اللي هتقولي طب انا مش عارفه اعمل العقل دي وهي على السيخ، اعملها ازاي؟ اهو صباع عادي خالص اهو، وهي في الصينيه ابدأي بصي بصوابعك بس اعمليها كده اهو،
اهي بقت عقل معاك اهي وزي الفل. خلاص مفيش حاجه صعبه، ربنا يسهل حياتكم كلها ويسهلها عليكم يا رب وييسر اموركم كلها. هبدا اعمل ايه بقى؟ انا مولعه الفرن دلوقتي يسخن، هحطها على الشبكه في النص، هولع عليها الشوايه، مش هولع من تحت، هولع الشوايه هادي هادي، وهسيبها لغايه لما تاخد لون. هقلبها على الوش التاني تاخد لون، بس على الهادي ما تعليش عليها الشوايه. هتقعد قد ايه بالظبط؟ من 10 دقايق لربع ساعه بالكتير، بس على نار هاديه، على نار هاديه جدا جدا جدا. هدخلها على الشوايه وهرجع اقولك هنعمل ايه. رايه زي ما انت شايفه كده انا مولعه البوتاجاز الشوايه من فوق على نار هاديه، حطها في الشبكه في النص زي ما قلت لك، ما ولعتش من تحت. بصي هو اللون طبعا مش واضح من اضاءه الفرن، بس عايزه اوريك. بصي بقلبها على الجنبين، وانا عايزه اقولك ان ما شاء الله والله انا حاسه ان هي نفشت، يعني كبرت ما هشتش. بصي بقلبها لغايه لما تاخد اللون اللي انا عايزاه، عشان برضو ما بقاش بخلت عليكم بحاجه، عرفتك بالظبط انا بعمل ايه. هبدا اولع حته فحم وهغطيها لغايه لما تاخد ريحه الفحم، وهرجع اوريكي هنعمل في القمر ده ايه. كده يا قمرايه بعد ما طلعتها من الفرن، وزي ما قلت لك حطيت عليها، غطيتها وحطيت عليها الفحم. بصي الجمال وبصي اللون وبصي الدخان، زي ما قلت لك حطيت فيها نقطه زيت كده وحطيت فيها قطعه فحم. يلا بقى نبدا ننقلها في طبق التقديم. بصي انا زي ما وريتها لك واحنا شغالين فيها في الفرن، قلت لك انا حاسه والله ان هي نفشت، مش كشت، لا والله انا حاساها نفشت. وزي ما انت شايفه كده التضليع ما شاء الله. بصي انا فرشت في الطبق شويه من الخضره اللي احنا استخدمناها عشان يديلها شكل كده جمالي. بقى ما قلت لك ان العين طبعا بتاكل، هنبدا نزين الطبق. هبدا ازين بس ممكن تعملي بقى بطاطس محمره، هو انا بصراحه هعمل جنبها رز بسمتي وخضار، بس انا حاسه ان انا عملت معاكم رز البسمات كتير قوي، فحبيت بس ايه ان انا اكسر اللون عشان التصوير. تقدري تعملي معاها مكرونه، تقدري تعملي معاها عيش وطحينه وبطاطس محمره. بصي يعني تقدري تعملي معاها اي نوع اكل، دي الاكله اللي ما بتقولش لا. نبدأ نجرنش الطبق بس كده بربطة خضرة، عودين خضرة. بصي بقى الشكل، بصي طرية في ايدي ازاي خالص جوسي. ده بسبب الاسرار اللي احنا قلناها في اول الفيديو، ارجع لاول الفيديو احنا تعرفي ايه الاسرار اللي احنا قلناها. بصي طبعا هي سخنة، بس شايفة بتطلع دخان اهي، بس عايزة اوريها لك من جوه. بجد والله ريحتها تحفة وطعمها تحفة وطرية جدا وجميلة جدا. حاولي ان انت تجربيها وتقولي رايك في التعليقات فيها. لو عجبتك الطريقه بتاعتنا النهارده، الكفته بتاعتنا النهارده، لايك وشير واشتراك في القناه، وفعلي زر الجرس عشان يوصلك معانا كل جديد ان شاء الله وكل حصري في رعايه الله وامنه. وقبل ما نقول السلام عليكم ورحمه الله، عشان لو شفتوا في الفيديو الكاتشب، هجرنش برضو بشويه كاتشب كده عشان نسيت، احسن تشوفوني حاطه كاتشب. انا لازم بصوا لازم اخلي الطبق كده بيلمع، عشان لو شفتوني حاطه كاتشب ما تقولوش الله ده طبق غيرهم. في رعايه الله وامنه، والسلام عليكم ورحمه الله. ريحه تحفه.